زلزال كروي جديد يضرب إفريقيا ويمتد صداه إلى أوروبا وسط حالة غضب عارمة وتصريحات نارية من شخصيات ثقيلة في عالم الكرة تقلب المشهد رأسا على عقب وترفض بشكل قاطع القرارات الأخيرة الصادرة ضد المغرب. دعم علني وغير مسبوق، رسائل واضحة وتحركات في الكواليس قد تعيد رسم خريطة الكرة الإفريقية بالكامل. قبل الدخول في التفاصيل، لو كنت مع العدل ولو شايف إن المغرب لا يستحق الاستهداف، اضغط لايك دلوقتي وخلي التعليقات تشتعل بعبارة ديما المغرب، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات علشان تصيلك كل المستجدات لحظة بلحظة. في تصريح صادم لشبكة سكاي سبورت، خرج رئيس الاتحاد الأوروبي لكرة القدم ألكسندر تشيفرين عن صمته متحدثا بلهجة غير معتادة عن الجدل المثار حول العقوبات المفروضة على الكرة المغربية. تشيفرين لم يلتزم لغة الدبلوماسية المعتادة، بل وصف ما حدث بأنه قرارات تفتقر للإنصاف وتم اتخاذها في توقيت مريب، مؤكدا أن كرة القدم لا تدار بعقلية رد الفعل ولا تبنى على قرارات انفعالية. وقال رئيس اليويفا أن المغرب عنصر محوري في مشروع مونديال 2030 مع إسبانيا والبرتغال، وأن أي ضغط غير مبرر على الكرة المغربية قد يضر بمخطط عالمي تشارك فيه عدة قارات. وأضاف تشيفرين أن المغرب أثبت خلال السنوات الأخيرة أنه قوة حقيقية تنظيميا ورياضيا، وأن ما قدمه في كأس العالم بقطر لا يمكن محوه من الذاكرة، معتبرا أن التجربة المغربية أصبحت نموذجا يحتذى به في التخطيط والعمل القاعدي. وفي إشارة مثيرة قال إن هناك شخصيات إفريقية تمتلك رؤية إصلاحية حقيقية، وأن الأيام المقبلة قد تكشف عن تغييرات كبرى داخل المنظومة الإفريقية، في تلميح واضح لفوزي لقجع الذي وصفه بأنه رجل مشروع لا رجل مرحلة فقط. ولم تتوقف المفاجأة عند هذا الحد، حيث أكد رئيس اليويفا أن قنوات التواصل مع الجامعة الملكية المغربية مفتوحة على مصراعيها، وأن فرص التعاون المشترك قد تتوسع بشكل غير مسبوق سواء على مستوى التكوين أو المنافسات، مشددا على أن الكرة المغربية تستحق التواجد الدائم في أعلى المستويات بفضل الاستقرار والتطور الفني. تصريحات تشيفرين أشعلت النقاش من جديد حول مستقبل الكرة الإفريقية، وهل نحن أمام مرحلة إعادة توازن بدعم أوروبي واضح للمغرب؟ من برشلونة خرج صوت آخر لا يقل تأثيرا، جيرارد بيكي النجم السابق والمتحدث الحالي في قضايا كروية عدة، حيث عبر عن امتعاضه مما رافق نهائي إفريقيا الأخيرة، معتبرا أن ما حدث أساء لصورة اللعبة. وقال بيكي إن كرة القدم يجب أن تبقى منافسة رياضية لا ساحة فوضى. وأكد بيكي إن المنتخب المغربي قدم بطولة كبيرة وانضباطا تكتيكيا عاليا وكان يستحق معاملة أفضل، مشيرا إلى أن إسبانيا تدرك جيدا قوة المغرب بعد المواجهات المباشرة بين الطرفين، وتحدث عن العلاقة المتينة بين الكرة الإسبانية والمغربية، خاصة في ظل التحضير المشترك لمونديال 2030، مؤكدا أن المغرب برهن على قدراته التنظيمية في أكثر من مناسبة، بل واعتبر أن بعض بطولاته كانت أكثر احترافية من مسابقات أوروبية. وفي تصريح فاجأ المتابعين، أعلن بيكي دعمه الصريح لفوزي لقجع في حال دخوله سباق رئاسة الكاف، قائلا أن إفريقيا تحتاج قيادة بعقلية حديثة قادرة على نقل الكرة الإفريقية إلى مستوى عالمي حقيقي. الدعم الإسباني لم يتوقف عند اللاعبين فقط، بل امتد إلى المستويات الإدارية العليا، حيث صرح رئيس رابطة الدوري الإسباني لصحيفة ماركا أن المرحلة المقبلة تتطلب شراكات استراتيجية حقيقية، ووصف المغرب بأنه شريك أساسي لا يمكن الاستغناء عنه، وأكد أن التحديات التي تواجه كرة القدم العالمية تحتاج تعاونا عابرا للحدود، وأن المغرب يملك رؤية واضحة في الاستثمار الرياضي والبنية التحتية. وأضاف أن دعم ترشح لقجع ليس موقفا سياسيا، بل دعما لمشروع تطوير شامل، وأشاد بالقفزة النوعية في الملاعب ومراكز التكوين والنتائج القارية التي حققتها الأندية والمنتخبات المغربية، مؤكدا أن العلاقة بين الليغا والكرة المغربية ستشهد توسعا أكبر عبر مباريات وبرامج تطوير مشتركة. ومن القاهرة جاء موقف عربي لافت، حيث أكد هاني أبو ريدة في بيان رسمي: ومع تصاعد الأحداث وتكاثر المواقف الداعمة للمغرب، بدأ السؤال الحقيقي يفرض نفسه بقوة داخل كواليس الكاف: هل ما يحدث مجرد قرارات عابرة، أم أننا أمام محاولة كبح قوة صاعدة أصبحت تقلق مراكز النفوذ التقليدية داخل القارة؟ مصادر مقربة من دوائر القرار كشفت أن هناك حالة ارتباك غير مسبوقة بعد موجة الرفض الأوروبي والإفريقي للعقوبات، حيث لم يكن متوقعا هذا الحجم من التضامن العلني ولا هذه الرسائل المباشرة التي وضعت الكاف في موقف محرج أمام الرأي العام الكروي.
الملف لم يعد رياضيا فقط، بل تحول إلى قضية صورة ومصداقية. كيف يمكن الحديث عن تطوير الكرة الإفريقية في ظل قرارات تثير الانقسام وتشعل الجدل بدل أن توحد الصفوف؟ هنا بدأت أصوات إفريقية وازنة تتحرك في صمت لإعادة فتح الملف والمطالبة بمراجعة شاملة لما حدث، خصوصا مع اقتراب استحقاقات كبرى تحتاج فيها القارة إلى الاستقرار لا إلى الأزمات. مصادر إعلامية أوروبية تحدثت عن اتصالات غير معلنة بين مسؤولين في اليويفا وشخصيات إفريقية بارزة لمناقشة مستقبل التعاون القاري، وهو ما يعكس قلقاً حقيقياً من أن تؤثر هذه القرارات على مشاريع كبرى في مقدمتها مونديال 2030، حيث ينظر إلى المغرب كركيزة أساسية لا يمكن تجاوزها، لا تنظيمياً ولا جماهيرياً ولا رياضياً. وفي الكواليس يتردد اسم فوزي لقجع بقوة كعنوان للمرحلة القادمة، رجل أصبح يمثل بالنسبة للكثيرين خيار الاستقرار والتحديث في قارة عطشة للتغيير، شخص استطاع خلال سنوات قليلة نقل الكرة المغربية من مرحلة المشاركة إلى مرحلة المنافسة وفرض الاحترام على أكبر المسارح العالمية. هذا الصعود السريع لم يمر دون ردود فعل، ومعه بدأت معركة كسر عظم بين فكر قديم يقاوم التغيير ومشروع جديد يطرق الأبواب بقوة. الشارع الكروي الإفريقي بدوره لم يبقى صامتا، جماهير من مختلف الدول عبرت عن رفضها لما اعتبرته ازدواجية في المعايير، مطالبين بكاف عادلة تحاسب الجميع بنفس الميزان لا بكيلين. وبدت منصات التواصل وكأنها استفتاء مفتوح عنوانه واحد: أوقفوا الاستهداف وأمنحوا الكرة الإفريقية فرصة للنمو الحقيقي. ومع كل ساعة تمر تتسع رقعة الضغط ويصبح التراجع عن القرارات أو تعديلها خيارا مطروحا بقوة، لأن الاستمرار في هذا المسار قد يكلف الكاف الكثير من رصيدها المعنوي والدولي. وهنا تبرز لحظة الحقيقة: إما الإصغاء لصوت العقل والانطلاق نحو مرحلة إصلاح حقيقية، أو الدخول في نفق صراعات لن يستفيد منها أحد. المشهد الآن واضح: المغرب لم يعد رقما عاديا يمكن تجاوزه، المغرب أصبح ثقلا كرويا يحسب له الحساب داخل القارة وخارجها، وأصبح من الصعب اتخاذ قرارات تمسه دون أن يكون لها صدى عالمي. وهذا في حد ذاته رسالة قوية لكل من راهن على عزل التجربة المغربية أو التقليل من حجمها. الأيام القادمة وحدها كفيلة بكشف الاتجاه النهائي، لكن المؤكد أن ما بعد هذه الأزمة لن يكون كما قبلها. نحن أمام نقطة تحول مفصلية قد تعيد رسم خريطة النفوذ داخل الكرة الإفريقية وتفتح الباب أمام جيل جديد من القيادات والمشاريع. وفي انتظار الحسم تبقى الكلمة للجماهير، للرأي العام، للضغط المشروع، دفاعا عن العدالة والشفافية، لأن كرة القدم ملك للجميع وليست حكرا على مكاتب مغلقة. لو صوتك مع العدل وشايف أن المغرب يستحق الاحترام، اكتب دلوقتي ديما المغرب وخلي الرسالة توصل بقوة، واشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات، لأن اللي جاي مش عادي، والأيام الجاية هتشهد تطورات نارية بإذن الله. فاير ماروكو.